نشوفوا هاد الناس اللي صيفطنا لهم دابا خصهم ياكسبتيو. نشوفوا هاد الولد هذا. السلام عليكم. سلام الحاج. السلام ويا عليكم. الكاميرا ديالك. السلام عليكم. خويا فيك انت؟ انا في طاليان انت. واخا مسح الكاميرا. السلام عليكم. السلام. عندك وراقي ياك؟ ايوه. رزان شكرا سمحت. اسمك الله؟ حمزة زيو. حمزة، شحال في عمرك؟ 34 سنة. 34 سنة تبارك الله. مسح اخويا الكاميرا مزيان، ديك الثقبه عندك مضبه. انا كتشوفني؟ فرزان الله يحفظك. مزيان دابا. ها انت الا قدرتي تفيكسي صافي خليك هكا مزيان. حمزة قلتي شحال في عمرك؟ 34 سنة. 34 سنة، العمر كله ان شاء الله سي حمزة. الله يحفظك. لا طول قول لي فايت مزوج مطلق؟ لا، ما مزوج مطلق. عازب. عازب. شنو تدير في حياتك؟ خدام. فاش؟ شركة. شركة مزيان. وانت يا ساكن مع والديك ولا بوحدك؟ لا بوحدي، داري بوحدي. بوحدك. مزيان مزيان. الله يحفظك. وانت يعني ناوي باغي تتزوج على سنة الله ورسوله بالمعقول؟ اييه ان شاء الله. والله ما عمرك خطبتي؟ ما عمرك درتي شي محاولة؟ ما... اييه déjà درت محاولة، جوج محاولات وما كتبش الله. هنا نيت في اوروبا ولا في المغرب؟ ومرة في اوروبا مرة في المغرب. هاكاك. و كتكمي كتشرب عندك شي بليه؟ لا كانت كنكمي ومشى وعفى عليا ربي الحمد لله. دابا ما بقى حتى حاجة؟ لا والو. وكتصلي ولا ما كتصليش؟ مرة تصلي مرة نقطع. الله يهدينا. مرة تصلي مرة تقطع. واخا تفضل هضر مع السيدة. اييه السلام عليكم اختي ضحى. سلام خويا، لاباس؟ سلام. الحمد لله الله يحفظك اختي. انت لاباس عليك؟ الحمد لله. الحمد لله. شنو بلاصتك انت في طاليا انت؟ فيرنزا. Piacere. انت؟ Io sono a Gorizia, provincia Gorizia, Pordenone. ما عرفتش الفقيه واش غيعرفوا ولا لا. فين جات هادي؟ بوردينوني في حدا فينيسيا. انت في فينيتو. Si. مزيان. شحال عندك من عام انت اختي؟ 22. باقي صغير. انا سمعت النداء ديالك قلتي حتى لحد 35، عندها 34 سنة. مشرفين. واش خدام؟ خدام fabbrica. ديال Operaio. هي اول ما تسولك فاش خدام. طبيعة الحال. Operaio professionale taglierina. كنخدم في ال settore ديال la carta. غنبقى يقول لك نقدر نغلط في العربية. المهم خدام في شركة وصافي راوي. واخا. عندي داري عايش بوحدي الحمد لله. كاين دارك ولا كاري؟ لا، انا في طاليان كاري، في المغرب عندي داري. ولكن في كيهمش طاليان كاري. المغرب، كيهم هنايا، حتى انا كاع ما بغي نعيش في المغرب. وانا siamo in affitto، tutti quanti siamo in affitto. عندك شي بليه؟ لا راه déjà سولني الفقيه، كنت كنكمي وعفى عليا الله الحمد لله. انت من الاصل ديالك؟ خريبكة الفقيه. خريبكة مزيان، متشرفين. تحية ناس خريبكة. الله يحفظك، الله يكبر بك الفقيه. واخا شنو هما الشروط ديالك اخويا؟ وتكون بنت الناس وتبغي دير الزيف كيف ما قالت هي، قالت لك انا ما نديرش الزيف على قبل هو. ما غنديروش. ايوا، انا ما درتيش على قبل الله راك ما غديريش على قبلي انا. طبيعة الحال. ايوا هادشي اللي كاين. هادو هما الشروط ديالي. وشنو هما الشروط ديالك انت؟ لا انا ما نديرش الزيف، نحبسوها هنا. ايوا اختي. لا. دير الزيف؟ لا ما نديروش على قبله. وانت ما درتيش على قبل ربي، عاد غديري على قبلي انا؟ ما عندكش الحق تحاسبني اخويا. انا ما نحاسبكش اختي، انا كنقول الشروط ديالي هنا. لا ما عندكش الحق تقول لي، ما عطيتكش الحق. انا تولي البركة. شكرا، شكرا. تولي البركة. شكرا. ماشي مشكل. واش غادي نقول لكم؟ قوة الا بالله العظيم. علاش ما بغيتيش دابا؟ شنو المشكل؟ هو بغى شي وحده دير الزيف، انا ما بغيتش ندير. ولكن وانا ما قال لك دابا حتى شي حاجة، ما قال لك انا كنقول لك più avanti من هنا لقدام زعما، ماشي دابا. من هنا لقدام انا ما عارفاش امتى، ممكن 5 سنين، ممكن 10. ما متاكداش دابا، من الامور خاصها تكون واضحة وما نقدرش نكذب عليك. ولكن الا بنتي قبل من 5 سنين. الله يسمح ليا. هذه هي الحلاوة. واخا ما شوف هو المسالة وما فيها، انت قبل ما تطلع شفتيها بلا ما ديرهاش الزيف. يعني انا بالنسبة ليا هاد القضية دي كتبغي شوية ديال الوقت، يعني ماشي السيدة راه ما فهمتيني، وهي مع الوقت هي واخا تقول هاد الهضرة، هو خص تكون مفاهمه، فهمتي؟ راه تقدر هي كتقول، ولكن راه ملي غتدخلوا في الانسان اللي غيدخل غيتعارف وغيتعرف الوالدين وغيكون التفاهم وغتحس بك انت معقول وباغي فعلا معقول وانت هي معقول، راه غديروا في البلاصة ديالو، فهمتيني؟ الانسان دابا كيهضر ها كيدوي ما عارفش شنو هو كاين في المستقبل. وانت عندك عادي المرأة تخدم؟ ماشي مشكل، الخدمة ماشي مشكل. وانا راني شويه كندير اشهارات ديال النضاضر، يعني موديلا. انا راه سمعت النداء، سمعتك عندك ال settore. يعني نقدر نلبس شي حاجات كيف ما هم بغاو. لا، دابا حنا هضرنا على الخدمه، ما هضرناش على اللبس. إيه، ماشي خيبه ولا شي حاجه، però dipende. بحال اش كتلبسي؟ شنو كتلبسي مثلا؟ تقدر تكون شي كسوه قصيره، ما عرفتش، نقدر ندير اشهار مع راجل، هو راه غير عمل يعني. ايوا حنا ولينا في البرتقاله المره. انت تهضر اختي، ماشي اختي، راه حنا، شوف، حنا راه مغاربه، حنا راه، شوف، حنا راه مغاربه، انا ماشي نقول. مغاربه، ولكن كاينين ممثلات مغربيات، موديلات مغربيات، لا؟ كاينة. حياتي هذيك تنقول لك. ايوا انا حياتي هذيك. الله يسهل عليك بنت الناس. تحياتي. داك الله يسهل عليك انت. الفنانات ديالنا ما شاء الله عليهم. انا راه نجاة الوافره من العائلة ديالي. انا راه اسماء الخمريشي دير لها abonner. هي هو الممثلة ديالنا قديمه، عرفتي، راه ميامات كانت كتمثل مع رشيد الوالي، كنت نتفرج فيها. والله. واش تفرجتي في الفيلم ديالها ديال رشيد الوالي؟ ما تفرجتي؟ لا، انا كنت تفرجت فيها مع حسن. ما عرفاش. I nomi non me li ricordo. ومنين ما تفرجتيش في ذاك المسلسل، الفيلم، ما كاين والو. واخا، اش بغيت نقول لك، دابا انت شنو هما الشروط اللي كتشرطي على هذا الراجل؟ وانا بعد الصراحه، تفهمونيش غلط، ولكن انا بغيت واحد ال projet ديالو. انا قلتها في الاول، قلت بغيت شي حاجة ديالو، حيت انا غتكون عندي شي حاجة ديالي، يعني ما غيكون واحد شوية المستوى ديالنا بحال نكون انا كندخل اكثر من راجلي، انا ما بغيتش. لا. خاص يكون ديما الراجل اقوى من المراه. لا لا، ما تقولش كتدخلي اكثر من راجلك، انت ما عارفانيش شحال كتدخل باش غتقولي الهضرة هذه. واخا. وانت مازال قولينا. كتقراي، انت مازال كتقراي، انت باقي ما ساليتيش. لا، انت ما عارف والو. كتعبر لك ال tension بالفن. انت اللي ما عارفه والو اختي. كيبان انت اللي ما عارفه والو. لا والله، وانا ما عارفك ما انت عارفني. انت قلتي، انا ما حكمتش عليك، انا غير قلت لك باش تفهمني، عافاك. انا كنفضل نبقى operaio وما نخدمش بوحدي. انا كنفضل نبقى خدام من عند الناس وما نخدمش بوحدي باش ما نخلص إيوا. نقاص باش انا بغيت راجلك كاع ما يحكم عني. حيدك من البوق لتحت. انا محيد مزيان. ها اش، لا، انت تقريبا شحال كتخلص في الشهر؟ Quasi 2000، diciamo 2000. مزيان، 2 المليون راه مخيره، اش بغيتي تقدي؟ Dipendente، فهمتي، dipendente، كلشي كيخلص هما، sono responsabile loro، فهمتي. ماشي غندير attività ديالي، ما غنبقاش حتى الناس، غنبقى نفكر les tasse، غنفكر هنا، غنفكر هنا، quindi preferisco rimanere indipendente. وانا راه تابعه الحرفة ديال بابا، وبابا عنده الصالونات، يعني عنده شي ثلاثه، الرابع جاي في الطريق، كل واحد كيدخل اكثر من 4000 اورو، هذه القليله. لو اختي سير تبعي حرفه بوك لا يغلبوك. اه، راه قلت لك ما تقولش ليا، يسحب لي تقول لي شي لا، انا بزاف. قلت لك شنو كاين، السر بقي. اش انا غيقول لك؟ اكثر من 2 المليون، اما غتلقاه شفار ولا business، خصوصا هنا في طاليان. اش غيدي هنا في طاليان؟ 2 المليون راه هي ال top، تبارك الله. الحمد لله. المهم الا ماشي مشكل، ما عنديش مشكل، نهبط ومرة اخرى ندير النداء. انا راه كنتبع سير بقي، ماشي مشكل انا. مرحبا اخويا، على الراس والعين. الله يسهل عليك اختي. الله يسهل عليك انت. ضاحكين، عندك تقلق ولا شي حاجه؟ ويلي لا، ويلي، علاش غنتقلق اختي؟ ويلي. الله يحفظك. الله يسهل عليك، ولا يجيب لك شي ولد الناس، الله يجيب لك ما احسن. آمين. كي غنقول الله يجيب لك انت ما احسن مني، تكون دريويزه. الله يحفظك، داكشي اللي طالبين غير بنات الناس. الله يحفظك. واخا قلالو شويه، راه كنلقاو ما عند السير بخير.